ازيكم عاملين ايه؟ فيديو جديد النهارده. هنتعلم فيه كوفية كروشيه، وهي كوفية الجرس. كوفية الجرس من اشيك الكوفيات اللي انتي ممكن تعمليها في فترة اعياد الكريسماس واعياد راس السنة. خليكي واثقة ان انتي لو عملتيها ولبستيها هتلاقي الناس كلها بتقولك جايباها منين، وطبعا هيتفاجئوا ان انتي اللي عاملاها. عايزه اقول لكم ان الكوفيه مش بتستخدمي فيها غير تقريبا بكره واحده، وده هيكون الطول المناسب لاي طول، اذا كان واحده طويله او قصيره فهتلاقي طولها مناسب. استخدامي بكره واحده، مش هتحتاجي اكتر من كده. الكوفيه ممكن نعملها بلون واحد، اللون الاحمر، وممكن تدخلي فيها اللون الابيض، ده على حسب انتي عايزه تعملي ايه درجات الوان. طبعا دول اللونين اللي انتي تقدري تشتغلي بيهم، مش هينفع تعملي اي درجه الوان تانية. البقره اللي هستخدمها النهارده اليزا. عايزه اقول لكم ان الخيوط الصوف تبعدوا عنها خالص في الموديلات بتاعه كوفيه الجرس، علشان مش هتطلع لك الشكل المظبوط للكوفيه، لان الكوفيه الموديل بتاعها لازم تستخدمي خيط يكون تقيل ويشد الكوفية لتحت، علشان شكل الأجراس زي ما احنا شايفين كده يكون ساقط ورا بعضه ويكون شكلها متناسق وحلو. الخيط اللي هستخدمه النهاردة خيط أليزا ديفا. عايزة أوريلكم الشكل بتاعه، ده الشكل بتاعه. وطبعا انا جبت طبعا الاحمر هتلاقي فيه منه درجات، انا جبت اكتر درجة فاتحة علشان يبقى فيها بهجة للمناسبة، ويبقى شكلها زي ما احنا بنقول كده يكون منور. وهستخدم معاه ابرة كروشيه رقم 2. الابرة السيليكون انا على طول بستخدمها ومريحيني جدا، ومقاسها مناسب لمقاس الخيط. ما تحاوليش تعملي الكوفية دي بخيط يكون سمكه تخين، لازم تكون بخيط سمكه رفيع، بس مش الرفيع قوي، يكون اللي هو المتوسط اللي بيشتغل على إبرة هتلاقيها من 1 لغاية 3. ده أفضل مقاس تعملي بيه الكوفية علشان يطلع شكلها مظبوط. عايزة اقول لكم الكوفية اللي يشوفها يقول ان هي صعبة، لكن هي طريقتها من اسهل الطرق. ومش عايزة اتأخر عليكم، عايزين نبتدي الفيديو على طول في الخطوات. ولو عجبكم الفيديو في الاخر اعملوا لايك وشير ليه علشان الكل يستفاد منه، واللي لسه ما اشتركش في القناة ينزل يعمل سبسكرايب على طول ويفعل الجرس علشان الفيديو الجديد اول ما ينزل يوصل. ويلا بينا نبتدي اول خطوة. هنبتدي دلوقتي نعمل غرزة البداية. هنلف الخيط بالطريقة دي، ودي اسمها غرزة البداية. وهنبتدي بعد كده نعمل سلاسل، وتكون السلاسل متناسقة، ما تبقاش سلسلة أكبر من سلسلة. هنبتدي نشوف المقاس اللي احنا محتاجينه للكوفية. ممكن تعمليها متر، ممكن متر ونص، مترين، على حسب طول الشخص اللي انتي بتعملي له الكوفية. برضو هنخلي السلاسل واسعة، مش هنضيقها، علشان تاني خطوة او السطر التاني يبقى سهل واحنا بنشتغله، ما تبقاش الغرز ضيقة ورخمة في الشغل. كده دي العينة اللي هنبتدي عليها الشغل. هنبتدي بعد كده دلوقتي نرفع سلسلة، وهنشتغل أول عمود. عمود بلف عادي، وبعد كده هنبتدي نعمل في كل سلسلة اشتغلناها عمود. نحاول نخلي العمدان كلها طولها واحد، علشان الشكل في الآخر يطلع مظبوط وشكله شيك وحلو. هنشتغل كده.
وهنكمل لآخر السطر. دول آخر عمدان في السطر، نشتغلهم مع بعض. وزي ما قلنا نحاول نخلي العمدان كلها طول واحد. ده آخر عمود معانا. هنبتدي بعد كده نعمل الخطوة التانية. هنلف الشغل، هنرتفع سلسلة علشان نبتدي الخطوة التانية. في نفس الغرزة الأولى، السلسلة الأولى، نعمل عمود. يبقى كأن عندنا في أول سلسلة 2 عمود. نشتغل في تاني سلسلة أو في تاني عمود عندنا 2 عمود، وكل عمود اشتغلناه نشتغل فيه 2 عمود، ونكمل بنفس الطريقة لغاية آخر السطر. زي ما قلت لكم الطريقة سهلة جدا وما فيهاش أي صعوبة إن احنا نعملها. نكمل مع بعض 2 عمود في كل عمود. وده الشكل بعد ما خلصنا 2 عمود كل عمود. ابتدى المنظر يلف عندنا. نبتدي نلف الشغل، نرتفع سلسلة ونعمل عمود في أول سلسلة أو في أول عمود عندنا، ونبتدي نعمل عمود في تاني عمود، ونعمل عمود تاني في تاني عمود. هنكرر نفس الخطوة اللي فاتت، هنعملها برضو الخطوة دي. هنعمل 2 عمود في كل عمود. طبعا ده يعتبر تزايد، وهيبتدي هو يلف لنا الشغل بالطريقة المطلوبة عشان يظهر معانا شكل الكوفية. زي ما شايفين هنا المنظر معانا ابتدى يبان موديل الكوفية الجرس. لو لقينا الغرز مفرودة نبتدي نلفها بالشكل ده علشان الموديل يتظبط معانا. بصوا الشكل ابتدى يظهر وحلو ازاي. إيه انتي ممكن تطولي تعملي سطر تاني او ممكن تكتفي. احنا هنا عاملين سطر واتنين وتلاتة. ممكن تزودي، لما تزودي هتبتدي تلاقي الأجراس طولت على بعض والمنظر اتظبط أكتر. ممكن آخر سطرين تعمليهم بالخيط لونه أبيض، وبعد كده هتلاقي الارتفاع ده زي ما احنا شايفين ابتدت الأجراس تلم على بعض. ليكي حرية الاختيار، عايزة تطوليه عن كده تمام. أنا هشتغل بلون أبيض علشان نشوف مع بعض الشكل هيبقى عامل ازاي. هبتدي اعمل عقدة باللون الابيض وهدخلها في قلب اللون الاحمر وابتدي اكمل بيها شغل. والشغل اللي هشتغله زي السطر اللي قبله واللي قبله، هعمل 2 عمود في كل عمود بنفس الطريقة علشان يكمل لي الموديل بتاعي.
هشتغل بنفس الطريقة لغاية آخر السطر. ده المنظر معانا بعد ما خلصنا. احنا بنعمل خلاص آخر عمدان في آخر سطر. ابتدأ الشكل يتغير عندنا زي ما قلت لكم. لو حابة تعملي الكوفية كلها باللون الأحمر براحتك، لو حبيتي تحطي اللون الأبيض برضو براحتك. ممكن برضو لو عملتي الكوفية كلها باللون الأبيض هيبقى شكلها حلو، بس الأحمر يعني هو اللون بتاع راس السنة. بصوا الشكل ابتدى يزدرد. كل ما تلفي الدوران عالضيق شكل الجرس هيبتدي يظهر معاكي. شكل جميل جدا جدا. لما تعمليها طويلة هتبان. أتمنى إن الفيديو يكون عجبكم. اكتبولي في الكومنت لو محتاجين أي حاجة، وأتمنى لكم يوم سعيد وسلام.